حاجه، شنو حويله قفة التونسي؟ قفة التونسي وخيتي ما تتقربش. اش مشي نقول لك، والله لا تتقرب. غالي ياسر، اللي طب وتلقاها غالي، كل شيء من الادوات، من المواد الغذائيه، من كل شيء. قفة غالية لا غالب، أنا نخدموا لاباس، مش كل شيء غالي كتشوفوا لاباس، ديما لاباس الحمد لله برا. حوالها تعبة، خاطر كل شيء غلا وكل شيء صعب. قفة التونسي غالية تعبة ياسر، الغلا والكوا من سوق الجملة ومن الخضارة وما عادش يقدر مواطن تونسي. القفة نتاع التونسي انت والوقت، في بالي توا ينجم التونسي يقضي، معناها شفنا الاسعار، الخضر الغلال الكل في بالي اسعار مناسبة، ينجم اي واحد في بالي ينجم يقضي اليوم. الخير خير ربي، يلزم ثم قناعة عند الانسان، يلزم ثم قناعة، مش ياخذ حاجته 100 جرام ياخذ 5 كيلو ولا ويخلي الاخيين والاخرين، اما الناس الكل في خير الحمد لله. تعبة تعبة القفة نتاع التونسي، حتى لين تقول تعبة. ولا القفة تعبة شوية بصدق. والله غالية، غالية شوية، غالية. فما ثم كل قدير قديره، يعني في جيبك انت تتحكم فيه، فما الغالي فما الرخيص. ما يعجب شيء، غالي علينا. برشا حاجات نقصت من القفة نتاع التونسية. نقصد احنا اللحم ما ناكلوش كيما قال هو. العيد العيد قص برشا حوايج، اللحم والحوت، وخاصة الحوت، الحوت الواحد ما ولا يشم ريحته والسلام تاع ما يلحقش عليه. صحيح. وابرك من قبل شوية، ابرك من قبل. الاسوام. اي الاسوام تنجم تقول معقولة توا، بالنسبة للطماطم معقول، الفلفل، الخضرة معقولة. لاباس راهو والله، اللي يحب الغالي يلقى الغالي، واللي يحب الرخيص ياخذ الرخيص. اللحم غالي، الحوت ابرك شوية. غالي شوية، دجاج لا غالي 3000 غالي. ما عادش قادرين، معناتها ما عادش قادرين باش ناخذوا اللحم علوش، ما عادش قادرين باش ناخذوا، يعني حتى دجاجه ما عادش قادرين باش ناخذوها احنا. اللحم ما عادش تحكي عليه، هكا ساعات نشوفوه في الحوانت تواتي مريرة ولا اثنين في الشهر ياخذ المواطن. اللحم الابيض زاد غالي. ناخذوش اللحم، ما عندناش ناخذوه، ما ناخذوش اللحم بالكل. عندنا الدجاج فما اللحم غالي برشا. شنو بالله، شنو العبد ياكل الزوالي ما ياكلش راهو. والله ما ذقته من العيد الكبير، لا لا كرهت مشي ضيف كليت طرف اللحم علوش، نقسم بالله من العيد الكبير اللحم العلوش ب 20 ب 23 نوصلوا. والاسوام غالية كل شيء، منين توريتك تشوى، منين توريتك تشوى، منين اللي مسكين اللي عايش ب 300 و 400 مسكين ضايعة، اموره ضايعة برشا. ما عادش يقدر المواطن الزوالي، ما عادش يقدر على كل شيء، على الغلة، على الخضرة، على مصروف الدار، على كل شيء. الاسوام باهيه ناحية توا الخضرة ولا للكل، للزوالي ياكل والغني ياكل. العام اليومي تعب، العام اليومي تعب، اما صاحب شهرية واللي مرته تخدم والراجل يخدم كل شيء لاباس.